بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عسلامة، مرحبا بكم المكشخين الكل. رجعنا باش نحكيو على المباراة اللي ما زالت كيف انتهت واللي كانت جمعت الترجي الرياضي التونسي بنظيره قوافل قفصة في رادس. الترجي انتصر نتيجة 1-0. فين؟ في رادس. الترجي ظهر بمردود ومستوى كيف العادة في ال période الاخرى، ماهوش مستوى باهي، مستوى محير. يمكن اهم حاجة نجموا نخرجوا بها من المباراة هذه هي ثلاثة نقاط متاع الفوز في المباراة اللي هما يخليوك في نفس ال course، نظرا الى النتائج الايجابية زاده اللي عملوها الملاحقين المباشرين ليك ولا اللي يتنافسوا معك على فرد مرتبه، اللي هي المستير ربحت اليوم والبارح l'Étoile ربحت والنادي الافريقي ربح. يعني انت في المباراة هذيا برجولية بصراحة، خلينا نقولوا ونسميو الامور بمسمياتها، تلوث بصري. معناها ترجي ما انا هذه ترجي اللي كورت توا واللي كورت زوز طراح سان داونز aller-retour واللي كورت قبلها بن قردين، التعادل نتاع بن قردين والتعادل اللي قبله، راهي الحقيقة ماهيش الترجي اللي تمشي لكاس العالم معناها بالمردود هذا. وهذا كل نتيجة شنية؟ معناها نتيجة، خلينا نقولوها، إدارة وذينية تمد وذنيها للفيسبوك خويا، تمد وذنيها للعباد، للباجات، للضغط. إدارة ولات تبع في الجمهور، إدارة فيها هو فيها شو شنية؟ خلينا نحاولوا نفرقوا الرومان. هو فما في الإدارة généralement فما العباد اللي بطبيعتها تعدي في مصالحها الشخصية قبل مصالح الترجي، في برشا حكايات، في لاعبين، في مواضيع، في قضايا، في حكايات اخرى، في دوالب اخرى. وفما طرف الثاني بالطبيعة، الحدث الثاني ولا شنو، اللي هي فما فيها من الادارة تمشي برشا براي الباجات وبراي الضغط الفيسبوك. اش معناها؟ معناها كيما حكينا المرة اللي فاتت، انا كي نجيب مدرب على اساس باش يتلهي لي بال groupe، باش نمشي بيه لكاس العالم كذا، من بعد اقل كلمتين، اقل deux publications، اربع chroniqueur ات، فهمتني، بودورو في التلفزة وكذا، منها من غادي تخرج الادارة مثلا تنحي لك entraîneur، تنحي لك فازه، تجيب لك، فهمت، القرار تخرج به يعني بعد ضغط نتاع جماهير. يعني انت كي تشوف مواضيع كيما هكا في الادارة ما تستناش من بعد انت باش تشوف جمعية نتاعك قوية وتراهن. ما تستناش، عادي انه اللي يصير اللي صار تو، عادي جدا انه يصير اللي صار تو. وزيد عليه خويا ال message واضح حتى من عند اليوم الجماهير في ال curve، ظاهر ال message. ال plaque اللي هبطت صحيحه، ما هيش غلطه جمله، وان شاء الله تكون وصلت للعباد المعنية. انت اليوم كترجي رياضي تونسي، انت كمحب، كمكشخ تتفرج في جمعيتك، اليوم جمعيتك تكور contre فريق بالاكثريه باش يتيح، ما عنده حتى انجاز في بطوله السنه، اموره تعبه جملة وما فماش منها. قوافل قفصه، مع كامل احتراماتي له، مستضيفه في رادس. نحي يا خويا المدرب ونحي ما نعرفش حتى الملاعبيه. شوف، المدرب معاك على طول الخط بطبيعة الحال، وماهوش رجل مرحلة وماهوش توا نتاع الترجي، وهذه خطوة عملتها الادارة وذوكم الكل معاك فيه الموضوع. ولكن حتى الملاعبيه، انت حتى الملاعبيه شبي ما فماش روح، ما فماش قلب؟ شبي فما برشا déchets techniques؟ شبي فما برشا تلوث بصري نشوفوا فيه؟ معناها ما فماش روح، بالحق ما فماش روح. هدف مرقيته الترجي وكاو قاعدة تحاول شد كورة، شوط من بعيد، كسر، اعمل، اطلع، اهبط، هكا. ما فماش خطط، ما فماش مواضيع، ما فما حتى شيء. بالحق نسخة من اضعف نسخ الترجي قاعدين نشوفوه فيه. الحقيقة ما عنديش ما نحكي عليه الماتش، باش نحلوا وشنو هي التكتيك اللي باش نحكيو عليه وشنو هي الخطط الهجومية وشنو هي المناورات وشنو هي الحكايات وشنو هي الفازات اللي تخدم عليهم في l'entraînement اللي باش نقعدوا توا نحكيو عليهم مدة 10 دقائق. ما تلقى ما تحكي، ما تلقى ما تحكي، même si انت رابح، وكما قلت من الاول اهم حاجة هي ثلاثة نقاط. ولكن زاد اخويا المستوى هذا راك وين باش تمشي بيه؟ وين ماشي بيه المستوى هذا؟ عندك ديربي انت في المقابلة القادمه، ونعرفوا اهمية الديربي في عنا وعندهم وفي تونس وفي البلايص الكل، وعندك اخر مباراة باش تجمعك بالمستير، وانا نشوفه في المستير معناها السنة الحقيقة تربح الداخل والبرا وعامله saison عالمي مستير السنه، كيما presque saison ات الاخرانيين. انت بالمردود هذا نحيني تو من كاس العالم اللي بالحق خايبة ياسر الفازه، اقوى تظاهرة معناها واول مرة بتصير بالنسخة ذي، وبطولة عالم مصغرة والعالم الكل يصور، وانجاز وموارد يعني ومداخيل، حاجة من وراء الخيال. تجي انت من بعد بقى العباد الكل تحضر، والاهلي جايبه زيزو من الزمالك، والاخرى درا شكون جايبه درا منين، الاخرى مبدله l'entraîneur جايبه entraîneur عالمي، وجمعية تحضر في رواحها يعلم بها كان ربي، وانت خويا جايب ماهر الكنزاري وعندك البليلي، فهمتني، حاشيكي يعمل لنا في الحركات وياخذ في الكرتونات كل ماتش. اليوم شي يتفرج في خوه، مانيش عارف انا، جمعيته تكور عادي، est-ce que يمشي هو يتفرج في خوه ولا ينجم معناها. ممنوع هذيك، ممنوع انه يكون في المستطيل الاخضر، معناها نجم يكون في ال gradins، نجم يكون في حاجة اخرى. اللهم هو المباراة نتاع خوه اللي يلعب فيها اهم من مباراة فريقه اللي يلعب على البطوله. هذا زاد نقطة استفهام الحقيقه. عندك جوارات خويا مش منضبطة في l'équipe وتعمل اللي تحب. عندك خويا ما نعرفش، ما عباد مش مانيش عارف حاسيلو. اللي لازم يكون على البنك قاع محطوط يلعب، اللي لازم يلعب محطوط على البنك. مثلا في مباراة اليوم قعبيجي، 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 انا نقول فيها من عندي برشا الحقيقه، قعبيجي. وحاجة تؤلم شوية معناها، خاطر في الوقت هذا بالذات، والله كان جيت صارت في أول الموسم مازال عندك ما تدارك يا معلم، كان شدينا مشومنا نحن دي، كان قعدنا بكاردوزو اللي entre parenthèses الناس كل تبكي وما يعرفش يلعب وما عندوش اسلوب لعب وما عنده شنية، وصلت معاه finale Champions League، انت زعما هزيتها، وكانت الجمعيات تعمل ما تعمل وما تمركلكش. الاهلي بقوتها الهجومية و aller-retour وماركات كان بونتو. سان داونز كور دنيا خدمتها خدمة معناها في aller-retour وما تمركيش وكذا، قعدت مع ذيك خير. انت ريجيكامب خويا قلنا مشكلة مستوى هجومي، جا ولا يماركي لك القدام، ولات جمعية تقدم تماركي بالاربع بونتو، بثلاثة بونتو، بزوز بونتو، تقبل وتماركي، تقبل وتماركي، وبشوي بشوي. يا اخي انت سامحني، بتجيب entraîneur تعطيه 3 شهور تحبوا يرد لك جمعيتك احسن جمعية في العالم؟ يا entraîneur ات راهي تضرب بالدرقد. شو تشوف اسمه جوارديولا سناش عامل مع السيتي، السيتي اللي censée من اقوى جمعيات العالم، شوف صار لها، شوف المهزلة اللي صارت لها والناس كل ربحتها السنين. وعبيد بشوية ذيك هي عادي، تجي ماتش راك en forme، match مش في forme، تجيك زوز ماتش ودرا كيفاش. نحن وليت ما عادش عندنا الصبر، عندنا العقلية في تونس ما عادش عندنا الصبر. واللي زاد التين بلة انه الله غالب ولينا نشوفوا في عباد ماهيش professionnels في التلفزه. ايش يصير كي تشوف عباد ماهيش professionnels في التلفزة انت وعباد ما تستحقش تكون؟ انت تسمع اسامي تلقاه محلل رياضي، راهو تي carrière و في الكورة صفر، هو مش اصلا باش يكون محلل رياضي. عباد خويا تجي للتلفزه باش تتعارك، باش تعيش كلمتين، باش تعمل، باش فما عباد ما تعرفش تحكي، راهو تحب صحيح فمش ما تعرفش تحلل، ما تعرفش تحكي، يعني انت تقعد تحكي معاه الجمل اللي يركب فيهم بالغلط. هذوما اذا تلقاهم في التلفزة راهم يحلوا ويحكي ويقول لك والله الجماهير الفلانية والجمعية الفلانية وفلان ما عندوش في ساقه كورة وفلان حتى الجمل typiques حفظناهم. تزيد هذوما العباد تكمل انت على المعنى، تكمل على المشهد الرياضي الكل وعلى الشيء اللي قاعد يصير في تونس. الله غالب كورتنا ولات هكا، وصلنا لمستوى حديث. ترجي رياضي تونسي جمعية عريقة قوية ماشية باش تشارك في تظاهرة كيما كاس العالم، تمشي لها توا بالطريقة هذه. نحن قديش توا؟ سامح افريل، تعرفوا وقتاش كاس العالم؟ وفيه معناها شهر اخر كاس العالم، شهر وشوي، شهر وشوية ولا شهرين maximum. معناها بالحق شنو باش تبدل؟ شنو باش تمشي بماهر الكنزاري كاس العالم؟ باش تقول لي ليه؟ باش نحاولوا نبدلوا، باش تحاول تبدل، باش تعمل سابقه، باش تبدل اربع entraîneur ات في même pas في 9 شهور ولا قديش؟ عرفتها c'est bon، منا تشوي منا تكوي، دخلت بعضها الامور. انتدابات قاعدين يحضروا هما توا في الانتدابات، الفترة اللي باش تحلها الفيفا للنوادي اللي باش تلعب في كاس العالم قاعدة تحضر الترجي. عندنا liste نتاع عباد c'est bon، نعرفوا les besoins نتاعنا. في كيفاش نعرفوا ال besoins نتاعنا وانت مدرب stable ما عندكش، وانت كل شهرين يريني فيك؟ كيفاش باش تعرفها وضعيتك؟ هذا وجه الحقيقة تشوف فيه ترجي اليوم. انت ضد قفصه في رادس، تفرحك النسخة هذه؟ وتو انا برك قبل ما نصور الفيديو نلقى واحد مهبط تصويره تي اسمه الموحلي اللي هبط وقال قولكم فيه ورائعة يا ودي يزي، ما فما حد رائع وما بتعرفش، امورها ما تعجبش، وما فما حتى joueur مش عادي وعامل exploit. شوية ضوء في الجبري وما شاء الله عليه وعيني ما تضره، وما زال ما عمل شيء وما زال ما ورى شيء، ولازم يثبت اكثر من هكاك موسم واثنين وثلاثة باش نقولوا joueur confirmé. يزينا ما عادش نغلطوا بالله الاغلاط هذيا، غلطه مميش وغلطه برشا عباد، واللي يلعب لي passe باهيه يولي مش normal، ومن غدوه يخلط نسبوه. ما فما تو actuellement حتى لاعب star ولا top في الترجي. كي يكون شي البليلي بيدو اللي العشيقه نتاعو، انا البليلي الحقيقة تو période الاخرى ولا مقلقني في الترجي الرياضي تونسي. سيد كثر على مستوى ولا ليه برشا بال extra-sportif، مشاكل البرا من ال terrain، داخل من ال terrain، مش مقدر حتى حد، مش معبر حتى حد، يعيش في star system وحده قاعد. والله كان جات فما الاضافة هذيك نقول لك كانت اول موسم كان عنده اضافه كبيرة البليلي، من بعد فما عديد من الماتشوات قاعد مدخلنا في حيط البليلي، والعباد خايفة ما تحبش تقول ولا مانيش عارف. هذا كله حب وعشق، هذا نحبوا الترجي، رانا ما نحبوش جوارات نحن والعباد بأم عيني، نحبوا الجمعية الترجي. اللي شكون باش يدخل الترجي في حيط راهم على بالنا بيه. لا يكون لا بلايلي لا مانيش عارف انا شكون. donc خويا، اللي باش ينضبط ويشد حدوده، راهو الترجي فوق الجميع خويا، ادارة وجمهور ولاعبين واللي تحب انت. الشعار هذاك واللعبة هذيك راهي هي قبل كل شيء، معناها الجمعية هذيك هي قبل كل شيء. donc خويا، برشا حاجات الحقيقة داخله في حيط. ان شاء الله يا ربي، باش ما نزيدش نطول اكثر من هكا، ان شاء الله تتحل الامور هذه في اقرب حل في اقرب وقت، وخاصة خويا نعملوا على الاصلاح الجذري. ديما نقول، تحب تصلح صلح من اللوطه ومن القاعدة وانت طالع. ابدا خويا من المان، من ادارتك، من المدربين على مستوى الشبان، هذه كله لازم راهو اسمع خدمة كبيره. فما اعمل plan خويا court terme واعمل plan long terme. اعمل plan court terme اللي انت تو عندك مشاركة في كاس العالم، اللي انت عندك بطوله تونس زاده ما لازمش تهرب منك، اللي عندك برشا حكايات اخرين. واعمل ال plan خويا long terme اللي انت تخدم باش تحتل افريقيا، باش ترجع بالرسمي الترجي غول افريقيا، تعمل 3 و4 سنين بوديوم وتعمل حكايات كبيره، فهمتني؟ وتجيب مدرب يبدا، فهمتني، عنده شاب وعنده عقلية كايه نتاع ربح وعنده المواصفات الكل، فهمتني؟ وتبني معاه، مش تعطيه شهر وشهرين وشطر saison وتعمل له مشكلة وتخرجه ضغط جماهير. وتحميه كي تجيبه انت ماك مقتنع به، ادارة جبته، احميه احميه، ما تمدش وذنيك للجمهور. جمهور نحكيه ورانا نحن نجموا توا تضرب كره على ال barre تدخل يولي يقول لك هذا احسن joueur، وغدويك تضرب على ال barre تخرج تولي خويا الناس الكل تسب فيه. هذه حاجة عادية في الجمهور، الجمهور يعمل هكاك عادي، راهو يسب ويقول ويعملوا. اما اللي مش عادي انك انت كادارة تولي تسمع في الجمهور بالدرجة هذيك. عندك comité خويا تعملها، تجي العباد اللي عامله انخراطات في الترجي واللي هي معناها مع فاعله في l'Espérance، تدخل خويا تعطي رايها من الجمهور وتسمعها انت وتتفاعلوا كذا. اما مش جمهور الباجيت والشيء اللي ورينا نشوفوا فيه تو، ستاتويات قاعدة تنحي في entraîneur ات وعالم ازرق. الحقيقة اسمعني، كان نكملوا نحكيو عادي نقعدوا سوايع نحكيو. على كل حال خويا، انا الترجي ما فرحتنيش، متاسف برشا بالمردود. فرحان للنتيجه، مش نتيجه، فرحان بثلاثة نقاط. حتى النتيجة 1-0 مانيش فرحان بها انا الحقيقه، فرحان بثلاثة نقاط، راضي على ثلاثة نقاط هكا، ولكن المردود والنتيجة مانيش فرحان بهم. الله غالب، نشوفوا في الترجي تكور بالطريقة ذي. ان شاء الله القادم احسن. القادم باش يكون مباراة ديربي، الله اعلم، فما مباراة كاس قبل زاد، ان شاء الله نتعداوها على المردود هذا. حتى شيء ولا ما عادش مضمون توا الحقيقه، من اللي كان الواحد هكا معبي روحه كذا وفرحان à certain moment. سبحان الله، سبحان مغير الاحوال. والله معناها في ظرف شهر ولا شهر ونص تمشكيت البيعة الكل، وشوف فيش ولينا نحكيو وكيفاش ولينا نحكيو. على كل حال خويا، خلي لنا message ك والا plutôt commentaire ك في ال commentaire ات، معناها حط لنا التعليق نتاعك، التفاعل نتاعك. كان عجبك فيديو نتاعنا حط j'aime، commentaire ك، partager كان نجمتوا. نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.